فتحي الشبس هذا مال ابو جنة وطشيه بالصينيه. عيني ابو جنه، والله ناس على قد حالنا، ما عندنا، اشترينا كيسين شبس لنشوف نربح لو ما نربح. والله ما عندنا نشتري كارتونات. ها شبس ابو جنه، عيني شوفي بي كارت لا، هيك وخري شبس هيك طشيه، ما بي كارت. هاي بالشبس ماكو. ليش عيني ابو جنه؟ ليش؟ وين الكارت؟ وين ابو جنة؟ ودي وقفه بالله. فتحي الثاني بلكم الله. وينك عين ابو جنه؟ ربحنا سياره، ما قلنا لك طياره. بروح ابنك ربحنا، والله ما عندنا نشتري صناديق شبس. عين ابو جنه، وين الكارت؟ الكارت وين ابو جنه؟ يا حرامات، ب500 شبس. ابو جنه، ابو جنة، عيني ابو جنة، ابو جنة ربحها الزينة خطية. ابو جنة، ها راح تاكلين الشبس؟ لعد وين الكارت؟ ويش تسوي بكم الله؟ ابد. ابو جنة، وين الكارت عيني؟ ليش ابو جنة؟ ربع دينار وربع 500، ما عندنا، والله العظيم ما عندنا، ناس فقر على قد حالنا. زينة خب مكيفة كلت شبس ابو جنة. جيب الكاغد راويل ابو جنة، ده يعرف هذا شبس ابو جنة. طلع صورة ابو جنة. وين ابو جنة؟ عدلي عيني، عدلي، دورة العين تخبل. شنو؟